السلام عليكم لي زامي، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وتكونوا في افضل الاحوال، وكنتمنى لكم رمضان مبارك سعيد. عارفه راسي غبرت عليكم، هذه مده ما حطيتش فيديو، ولكن ابارتيغ دوجوردي ان شاء الله بقى مره نحط لكم لي فيديو اللي كنشوفوهم غادي تحتاجوهم في ليكزامان ناسيونال. بحال هاد لا فيديو مهمه بزاف اللي غادي نجمع فيها كاع لي ديفينيسيون ديال لونيتي ديال لانفورماسيون جينيتيك، وغادي نقسم هاد الفيديو ديال لي ديفينيسيون لجوج ديال لي بارتي. La première partie غنديروها ديال la nature de l'information génétique. La deuxième partie غتكون غيكون فيها les définitions ديال l'expression de l'information génétique. فوالا اللي بغيت نقول لكم قبل ما نبداو هذا الفيديو هو انه باقي لكم الوقت، يعني سي لارجومون سوفيزون. اللي بغى يبدا غادي يبدا وغادي يجيب النقطه مزيانه. خاص غير واحد زعما الواحد انه يدير ان بروغرام اللي هو مزيان ويتمشى عليه. عندكم 5 ديال لي ماتيير: المات، فيزيك، شيمي والاس في تي، هادو لي ماتيير سيونتيفيك. وعندكم المواد الادبيه اللي هي اللغه الاجنبيه الثانيه وكاين الفلسفه. يعني الواحد يتوكل على الله، يثق في راسو، والكمال على الله ان شاء الله. وكونوا متاكدين بان الله لا يضيع اجر من احسن عملا. يعني الواحد غير يخدم وان شاء الله ما يكون غير الخير. فوالا دونك دابا غادي نبداو لا فيديو ديالنا. دونك بسم الله على بركه الله. غادي نبداو بلا ديفينيسيون الاولى ديال لانفورماسيون جينيتيك، الخبر الوراثي. L'information génétique, c'est le programme génétique localisé au niveau du noyau cellulaire sous forme de molécules d'ADN dans les chromosomes et qui est responsable de l'expression des caractères héréditaires de l'individu. Alors, ملي كنقول l'information génétique اللي هو الخبر الوراثي هو واحد البروغرام جينيتيك، يعني واحد البرنامج الوراثي اللي كيكون على مستوى النواة ديال الخليه، لوكاليزي او نيفو دو نوايو سيلولير، اللي كيكون على شكل ADN، لاسيد ديزوكسيريبونيكلييك. وهذا الA دي ان كيكون داخل لي كروموزوم، يعني لي كروموزوم الا حليناهم كنلقاو في الداخل ديالهم الA دي ان، واللي كيكون مسؤول يعني كي ريسبونسابل دو ليكسبرسيون دي كاركتير هيريديتير دو لانديفيدو، كيكون مسؤول على التعبير ديال الصفات الوراثيه عند الفرد. دونك كما كتلاحظوا في هذا لو شيما عندنا اون سيلول، اي كوم فو سافي اي سيلول اي كونستيتوي اون جينيرال بار لا ممبران سيتوبلازميك، لو سيتوبلازم اي لو نوايو. إلا كبرنا لو نوايو on remarque qu'il est constitué par plusieurs chromosomes. وهذا لو كروموزوم إلا درنا له لا ديكوندونساسيون، يعني إزالة التلولب، حيت حنايا كنشوفوا لي كروموزوم كيكونوا في أقصى درجات التلولب ياك، يعني لا كوندونساسيون كتكون ماكسيمال في لا دوزيام فاز ديال لا ميتوز ديال الانقسام الغير المباشر اللي هي لا ميتافاز. دونك ابري كنشوفوا بانه عندنا الA دي ان اللي كيكون اونغولي على واحد لي بروتيين اللي كيتسموا لي هيستون. فوالا دونك ملي كنحيدو داك الA دي ان، يعني هاد الخيوط، هاد لو نيكليوفيلامون اللي كيتكون من الA دي ان ومن لي هيستون، ابري كنلاحظوا بان لي كروموزوم كيتكونوا من الA دي ان. فوالا دونك هذا هو لو دوبل هيليس d'ADN. دونك هذه هي لا بروميير ديفينيسيون ديال لانفورماسيون جينيتيك. دابا غنشوفوا لا ديفينيسيون ديال لي كروموزوم السبغيات. Sont des structures cellulaires permanentes, mais qui n'apparaissent qu'au cours de la mitose à partir de la chromatine, et formées essentiellement de nucléofilaments d'ADN associés à des protéines اللي كنسميوهم les histones. Alors بالنسبه لي كروموزوم او لا السبغيات كيبانوا لينا غير في لا ميتوز اللي هو الانقسام الغير المباشر à partir de la chromatine. لا كروماتين اللي هو السبغين كيكون عندنا في الانترفاز اللي هي مرحله السكون، ولكن اون فوا كتدخل لا سيلول في لا ميتوز اللي هو الانقسام الغير المباشر داكور لا كروماتين ديسباري، كيختفي السبغين وكيبانوا لينا السبغيات، كيبانوا لينا لي كروموزوم. وهاد لي كروموزوم كما كتلاحظوا في هاد ليماج ملي كنحلوهم كنديروا لهم لا ديكوندونساسيون، يعني ازاله التلولب، كنلاحظوا بانه كيتكون من، يعني هاد لي كروموزوم كيتكونوا من لي نيكليوفيلامون، يعني مجموعه من الخييطات. وهاد لي نيكليوفيلامون هما الA دي ان اللي كيكونوا اسوسيي ا دي بروتيين. الA دي ان كيكون عباره عن خييط اولا خيط طويل، وباش يعطي لنا ديك لا فورم ديال الA دي ان اللي كيكون عباره عن ان دوبل هيليس ضروري خص شي حاجه اللي غادي يدور عليها، وهاد الشيء اللي كيدور عليه هما هاد لي بروتيين اللي كنسميوهم لي زيستون. فوالا دابا غنشوفوا لا ديفينيسيون ديال لي زوتوزوم اللي هما الصبغيات اللاجنسيه. Alors les autosomes sont des chromosomes appartenant à l'une des paires qui sont semblables dans les deux sexes. يعني هاد الصبغيات اللاجنسيه كتكون بحال نفسها عند الذكر والانثى. كما كتشوفوا في هاد ليماج اللي هي لو كاريوتيب هيومان، يعني الخريطه الصبغيه عند الانسان، كنلاحظوا بانه عندنا
les autosomes et les gonosomes. Les autosomes هما الصبغيات اللاجنسية والإنسان عنده 22 زوج من الصبغيات اللاجنسية اللي هي 44 صبغي 44 كروموزوم اللي هما لي زوتوزوم. والجوج الآخرين يعني الزوج الصبغي المتبقي الزوج 23 كيكون عند الذكر XY وعند الأنثى كيكون XX. Alors comme vous savez بالنسبة للصيغة الصبغية يعني la formule chromosomique بالنسبة للêtre humain هي 2n égale à 46 يعني عندنا 46 صبغي في التوتال 46 كروموزوم و شاك كروموزوم كيكون عنده المماثل ديالو. فوالا دابا غنشوفوا لا ديفينيسيون ديال لي غونوزوم الصبغيات الجنسيه لي كروموزوم سيكسويل اللي ديجا هضرنا عليهم. Alors pour les gonosomes sont des chromosomes sexuels, c'est-à-dire appartenant à la paire qui est constituée de façon différente dans les deux sexes. Chez l'homme, on trouve les chromosomes XY et chez la femme, on trouve les chromosomes XX. Voilà. D'abord, on va voir le caryotype, qui est الخريطة الصبغية. Alors le caryotype, c'est une gamuture chromosomique ordonnée, c'est-à-dire l'ensemble de chromosomes métaphasiques d'un individu, classés selon la taille, l'emplacement du centromère et la disposition des bandes. Alors le caryotype اللي هو الخريطة الصبغية كيكونوا عندنا مجموعة ديال الصبغيات اللي كيكونوا في لا ميتافاز اللي هي المرحلة الاستوائية فين كيكونوا عندنا صبغيات باينين أكثر يعني درجة التلولب كتكون قصوية فوالا. وهاد الخريطة الصبغية كنرتبوا فيها لي كروموزوم اللي هي الصبغيات على حساب لا تاي القد لومبلاسمون ديال لو سنترومير يعني موضوع الجزيء المركزي لو سنترومير كما كتلاحظوا هو اللي كيفرق لنا ما بين هو اللي كيجمع لنا لي دو كروماتيد جوج ديال الصبيغيات هو اللي كيجمع لنا بيناتهم فوالا على حسب لا ديسبوزيسيون ديال لي بوند كما كتلاحظوا شاك كروموزوم فيه لي بوند اي فوالا دونك هذا هو لو كاريوتيب. Alors دابا شنو هو l'ADN l'ADN c'est l'abréviation de acide désoxyribonucléique الحمض النووي الريبوزي ناقص أكسجين. Alors pour l'ADN, c'est le support de l'information génétique. Elle est formée de deux brins antiparallèles de nucléotides sous forme de double hélice. شنو كيعني هادشي؟ l'ADN هو le support de l'information génétique هو الحامل ديال الخبر الوراثي. Elle est formée de deux brins antiparallèles كيتكون من جوج ديال يعني اللوالب اللي كيكونوا مضادة القطبية أو مضادة التوازي antiparallèles اللي فيهم لي نيكليوتيد sous forme de double hélice اللي كيكون لولب مضاعف وفيه لي نيكليوتيد. وشنو هو النيكليوتيد ابري غادي نشوفو في لا ديفينيسيون ولكن شوفوا لي هاد ليماج مزيان باش تعرفوا شنو هو النيكليوتيد. اي فوالا جيسبر كو لقيتو لا ديفينيسيون ديال النيكليوتيد اللي هو l'association d'un ribose c'est un sucre qui est constitué par 5 atomes de carbone اللي كنسميوه بنتوز اي sucre فيه 5 ديال لي اتوم دو كربون كنسميوه بنتوز une base azotée et un acide phosphorique. وكنقولوا بان النيكليوتيد سي l'unité structurale ديال l'ADN. فوالا كما كتشوفوا في هاد ليماج عندنا نيكليوتيد اي كونستيتيي باغ 3 ديال الحوايج اللي هما الفوسفات لاسيد فوسفوريك البنتوز اللي هو لو ريبوز اي لا باز ازوتي. وهاد لي باز ازوتي عندنا 4 ديال لي تيب في l'ADN سوا ادينين تيمين سيتوزين او لا الغوانين. وخصكم تعرفوا بان الادينين والتيمين كيرتبطوا بيناتهم بجوج ديال لي ليزون هيدروجينيك جوج ديال الروابط الهيدروجينيه. اما بالنسبه للسيتوزين والغوانين كيرتبطوا بيناتهم بواسطه 3 ديال الروابط الهيدروجينيه يعني 3 ليزون هيدروجينيك. وقلنا بان هاد النيكليوتيد سي لونيتي ستركتورال ديال الADN يعني الوحده البنيويه ديال الADN. وكنقولوا بان الADN سي ان بولينيوكليوتيد يعني constitué par plusieurs nucléotides. ودابا غادي نشوفوا واحد الحاجه مهمه خصكم تفرقوا ما بين النيكليوتيد والنيكليوزيد. شنو هو النيكليوتيد؟ تعرفنا عليه قلنا بانه سي ان اسيد فوسفوريك بلس بنتوز بلس باز ازوتي. اما بالنسبه للنيكليوزيد سي لاسوسياسيون دي ريبوز بلس باز ازوتي يعني ما عندناش لاسيد فوسفوريك في النيكليوزيد. فوالا كما كتلاحظوا في هذه ليماج nucléoside c'est un sucre plus base azotée nucléoside phosphate يعني nucléoside plus phosphate هو nucléotide. voilà دابا غنشوفوا لا ديفينيسيون ديال لو سيكل سيلولير اللي هي الدوره الخلويه. alors le cycle cellulaire c'est la période pendant laquelle se succèdent l'interface et les 4 étapes de la mitose. sa durée de vie varie d'une espèce à une autre. كل كائن او كل نوع وعنده المدة ديال هاد الدورة الخلوية كتختلف من كائن إلى كائن آخر.
إلا بغينا نعطيو une définition simple le cycle cellulaire c'est l'interphase plus la mitose. L'interphase هي مرحلة السكون et la mitose هي الانقسام الغير مباشر. ولا mitose fait 4 étapes. La prophase, la métaphase, l'anaphase et la télophase. Alors باش تعقلوا عليهم بالترتيب هاد les 4 étapes كاين ان مويا ميموتكنيك ماشي شي حاجه مهم غير باش تعقلوا بي مات بي هي بروفاز ام ميتافاز ا انافاز تي تيلوفاز. وهاد الانترفاز كوم فو فوايي في هاد ليماج عندنا فيها 3 فاز. عندنا لا فاز جي 1 لا فاز اس و لا فاز جي 2 و ام هي لا ميتوز. فوالا دونك اون فوا كتدخل لا سيلول في الانترفاز ابري كتدخل في لا ميتوز ملي المهم لا ميتوز كيعطينا ابارتير دون سيلول مير انطلاقا من خليه كنحصلوا على جوج ديال الخلايا بنتين خليتين بنتين اللي هما دو سيلول في. وهاد لي دو سيلول في كيكون فيهم نص ديال لا كونتيتي ديال لا دي ان ديال لا سيلول مير. وحنا قلنا بان لا ميتوز الانقسام الغير المباشر كيحافظ لنا على الخبر الوراثي. الوغ ضروري كل خليه بنت تدخل في الانترفاز اللي هي مرحله السكون باش تضاعف لنا لا كونتيتي ديال لا دي ان. اي فوالا دونك ديما كيكون عندنا هاد لو سيكل سيلولير قبل من لا ميتوز ضروري تكون عندنا الانترفاز و ابري الانترفاز ضروري تكون عندنا لا ميتوز وهذا الشيء اللي كنسميوه بلو سيكل سيلولير. D'abord, on va la définition de l'interphase qui est marhalat السكون. Alors l'interphase, c'est l'étape du cycle cellulaire qui précède la division cellulaire qui est la mitose. Elle est formée de 3 étapes, G1, S et G2. Pour G1, c'est la première phase de croissance, هي مرحلة النمو الأولى. C'est la phase où la cellule double ses organettes cellulaires. Pour la phase S, c'est la phase de synthèse. S, synthèse, pendant laquelle la cellule duplique son matériel génétique. Ou كيبانوا لينا les yeux de réplication, bien ce qu'on appelle les fourches de réplication, اللي هما عيون النسخ. هاد la phase هادي S كتميز بهاد les fourches de réplication, pardon. Pour G2, c'est la troisième étape de l'interphase كيكون فيها, donc c'est la deuxième phase de croissance كيكون فيها l'augmentation du volume de la cellule. Alors, d'abord, on va la définition de la mitose, qui est l'inqisam الغير المباشر. La mitose, c'est la division d'une cellule mère en 2 cellules filles qui sont identiques entre elles et à la cellule mère. Elle se déroule en 4 étapes. P, mat. Prophase المرحلة التمهيدية, métaphase الاستوائية, l'anaphase الانفصالية, la télophase النهائية. D'accord? Comme vous voyez dans l'image, بالنسبة la prophase كيكون عندنا la condensation de la chromatine en fin de prophase, l'enveloppe nucléaire disparaît. هذيك la membrane nucléaire اللي هو الغشاء النووي كيختفي و la chromatine va se condenser باش تعطينا les chromosomes. Alors, pour la métaphase, les chromosomes dupliqués s'alignent sur la plaque équatoriale. كتكون عندنا ما يسمى بالصفيحه الاستوائيه اللي هي لا بلاك ايكواتوريال. هادشي اللي كيميز هاد لا ميتافاز وكيكونوا لي كروموزوم في اقصى درجه التلولب. بوغ لانافاز هي المرحله الانفصاليه كيكون عندنا لا سيباراسيون دي دو كروماتيد سور دو شاك كروموزوم اي كي ميغر فير لي بول سيلولير. كما كتلاحظوا النص ديال لا كونتيتي كيمشي لان بول والنص الاخر كيمشي لوتر بول. Pour la télophase, كتكون عندنا la constitution des cellules filles, جوج ديال les cellules filles à partir d'une cellule mère, un nouveau cycle commence. يعني غادي يدخلوا هاد les cellules filles, chaque cellule fille غادي تدخل في l'interphase, غادي dupliquer l'ADN ديالها وابري غادي تدخل عاوتاني في la mitose. Et voilà, قلنا بأن le cycle cellulaire هي l'interphase plus mitose. Alors, بالنسبة للديبلويد, se dit d'une cellule dont les chromosomes sont tous en double. C'est-à-dire, les chromosomes sont 2 à 2 semblables. Les cellules possèdent tous les gènes en double exemplaire. Diploïde هي خلية ثنائية الصيغة الصبغية. Alors, كما كتشوفوا في هذه الإيماج, عندنا une cellule diploïde, الصيغة الصبغية, la formule chromosomique 2n égale à 4. ملي كتشوفوا 2n égale à 4, c'est-à-dire عندنا في total 4 chromosomes, 4 ديال الصبغيات, يعني عندنا جوج ديال الأزواج. chaque chromosome عنده المماثل ديالو. ملي كنقولوا 2n égale à 8 باغ اكزومبل يعني عندنا في التوتال 8 ديال الصبغيات و 4 ديال الصبغيات كيكونوا مماثلين لربعه الاخرين. الا قلت لكم 2n égale à 20 يعني عندنا في التوتال 20 كروموزوم وكل 10 كيكونوا عندهم المماثلين ديالهم. هادشي اللي كاين. اما بالنسبه لملي كنقولوا سيلول ابلويد عقلوا على ابلويد شوفوا في هاد ليماج ودابا غادي نقول لكم لا ديفينيسيون. Alors haploïde se dit d'une cellule possédant un seul exemple de chaque chromosome. C'est-à-dire, chaque gène se trouve
Donc, dans la cellule, on a un seul exemplaire. كما كتشوفوا في هاد لا سيلول ملي كنقولوا n égale à 2 يعني عندنا جوج ديال لي كروموزوم اللي ما عندهمش الازواج ديالهم، ما عندهمش لي بير ديالهم. الا قلنا 2 n égale à 4 ماشي بحال 2 n égale à 4. 2 n égale à 4 يعني في التوتال عندي 4، بحيث ان كل جوج ديال لي كروموزوم عندهم المماثلين ديالهم. الا قلت n égale à 4 يعني عندي 4 ديال لي كروموزوم وحتى شي واحد ما كيشبه في الاخر، يعني كل واحد بوحدو. Alors, d'abord, on va la définition de la réplication de l'ADN, qui est appelée aussi la duplication de l'ADN, qui se fait pendant la phase S de l'interphase. C'est un processus au cours duquel l'ADN est synthétisé grâce à l'ADN polymérase. Alors, on cite la phrase, c'est un processus au cours duquel l'ADN est synthétisé grâce à l'ADN polymérase. Ce mécanisme permet d'obtenir à partir d'une molécule d'ADN deux molécules identiques entre elles et à la cellule mère. Alors, la réplication de l'ADN ou اللي كنسميوها la duplication de l'ADN هي المضاعفة ديال الADN اللي كتكون في المرحلة S من مرحلة السكون، يعني la phase S de l'interphase. وهاد la phase S قلنا هي la phase de synthèse اللي كتميز ضروري كنلقاو عيون النسخ les yeux de réplication ولا اللي كنسميوها les fourches de réplication. C'est un processus au cours duquel l'ADN est synthétisé grâce à l'ADN polymérase. Après, غنشوفوا شنو هو l'ADN polymérase. المهم يعقلوا بأن l'ADN polymérase كيدخل في la réplication de l'ADN. Ce mécanisme permet d'obtenir à partir d'une molécule d'ADN deux molécules identiques entre elles et à la cellule mère. كتكون عندنا واحد la molécule ديال l'ADN و à partir de cette molécule ADN mère كنحصلوا على جوج ديال les cellules filles qui sont identiques entre elles et à la cellule mère. Voilà, هذه هي la réplication ou la duplication de l'ADN. Alors d'abord نتعرفوا على la définition ديال l'hélicase. L'hélicase ou la hélicase, c'est une enzyme qui intervient dans la réplication de la molécule d'ADN. Elle sépare les deux brins d'ADN en découpant les liaisons hydrogènes entre les bases azotées. Alors, بالنسبة لهاد الهيليكاز c'est une enzyme، هو عبارة عن enzyme والenzyme c'est une protéine. شنو كيدير هاد الانزيم؟ كيدخل لينا في la réplication de l'ADN. كيجي هاد الهيليكاز كيفرق لينا ما بين اللولبي ديال الADN، يعني il sépare les deux brins de l'ADN en découpant les liaisons hydrogènes. كما قلنا بأن الADN كيرتبط اللولبين ديالو كيرتبطوا بيناتهم بواسطة الروابط الهيدروجينية les liaisons hydrogènes اللي كيكونوا ما بين لي باز ازوتي. لادينين كيرتبط بالتيمين بدو ليزون هيدروجينيك، السيتوزين والغوانين كيرتبطوا بيناتهم ب 3 ليزون هيدروجينيك. هاد الهيليكاز الدور ديالو شنو هو؟ كيجي كما كتلاحظوا في هاد ليماج كيفرق لنا هاد لي دو بغا ديال ا دي ان. دونك اول حاجه اللي كتوقع في لا ريبليكاسيون هو ان هاد الانزيم هذا كيدخل ابري كيجي لا دي ان بوليميراز اللي غنشوفوا دابا لا ديفينيسيون ديالو. Et voilà, l'ADN polymérase, c'est un complexe enzymatique qui intervient dans la réplication de l'ADN. Elle est responsable de la polymérisation des bases azotées en utilisant l'ancien brin d'ADN. L'ADN polymérase synthétise le brin complémentaire toujours dans le sens 5' vers 3' pour le brin en création. Alors, كما قلنا شنو كيوقع في لا ريبليكاسيون ديال الADN؟ كيجي لينا الهيليكاز في الاول اللي هو اون انزيم اللي كيفرق لنا لي دو بران دو l'ADN، يعني كيفرق لنا لي ليزون هيدروجين. فوالا كنلقاو هاد لي دو بران ابري كيجي هاد l'ADN بوليميراز. شنو كيدير l'ADN بوليميراز؟ كيحاول انه يخلق لنا واحد اللولب جديد، يعني ان نوفو بران نيو فورمي en utilisant l'ancien brin d'ADN على حسب لا كومبليمونتاريتي ديال لي باز ازوتي، يعني على حسب تكامل القواعد الازوتيه. كيكون عندنا لو بران واحد لو بران ديال l'ADN الاصلي الفوق وواحد لتحت، وكيجي لنا l'ADN بوليميراز وكيكمل لينا، يعني كيتم مكمل ديال اللولب الاصلي ديال الADN واللولب الاصلي اللي لتحت. اي فوالا، وكنقولوا بان هاد المضاعفات ديال الADN هي مضاعفه نصف محافظه، يعني سيمي كونسيرفاتيف اللي غادي نشوفوها ابري في لا ديفينيسيون. يعني كيبقى لينا النص ديال الADN بحال واحد الADN كيكون عندنا اصلي فيه جوج ديال لي بغان ديال الADN ملي كيتقسموا بفضل هاد الانزيم ديال الهيليكاز، واحد اللولب كيطلع الفوق واحد اللولب كيهود لتحت. ابري كيجينا l'ADN بوليميراز كيدير لينا واحد اللولب، يعني ان بران كي نيو فورمي على حسب تكامل القواعد الازوتيه لا كومبليمونتاريتي ديال لي باز ازوتي. وكنقولوا بان المضاعفه او لا ريبليكاسيون ديال l'ADN سي اون ريبليكاسيون كي سيمي كونسيرفاتيف. Et voilà, d'abord c'est la dernière définition
في هاد لا بروميير بارتي ديال لا ناتور دو لانفورماسيون جينيتيك اللي هو لو موديل سومي كونسيرفاتيف. قلنا بان لا ريبليكاسيون دو لا دي ان كتم حسب ما يسمى بالموديل سومي كونسيرفاتيف. alors c'est le modèle selon lequel se fait la réplication de l'ADN. Chaque molécule phi néoformée conserve un brin de la molécule mère. alors كما كتلاحظوا هنايا عندنا لا موليكول مير هذه اللي كتشوفوا اون موف. ابري كيجي ليليكاز كيقسم لينا هاد لي دو بران ديال لا دي ان مير ياك. شاك بران كيمشي لواحد الجهه. ابري كيجي لا دي ان بوليميراز وكيكمل لينا داك اللولب الاصلي حسب تكامل القواعد الازوتيه اون فونكسيون يعني على حساب لا كومبليمونتاريتي دي باز ازوتي. اي فوالا دوك هادشي اللي كيكون ابري وابري وابري يعني كل دو بران ديال لا دي ان كل موليكول ديال لا دي ان كيتقسموا على زوج وابري كيجي لا دي ان بوليميراز وكيدير الخدمه ديالو. اي فوالا دونك جيسبر كو عجبت لكم لا فيديو. ان شاء الله غادي نتلاقاو في لا فيديو الجايه اللي غادي نكملوا لي ديفينيسيون ديال لا دوزيام بارتي من هذا الكور اللي هي ليكسبرسيون دو لانفورماسيون جينيتيك. الا عجبت لكم لا فيديو حطوا ليها ان كومونتير ولايك وبارطاجيوها مع اصحابكم باش يستافد الجميع. وكنتمنى لكم حظ موفق سعيد. خدموا مزيان ما بقى لكمش بزاف ديال الوقت غير فوالا دونك كنتمنى لكم التوفيق والى المره المقبله ان شاء الله.